بسم الله. هنا خارجين من كازابلانكا. En même temps, j'en profite. Allez, j'en profite ما هنايا شادين لوطوروت وغاديين في الطريق نهضر لكم على plusieurs sujets اللي غادي يقدروا يكونوا intéressants pour vous. Déjà par rapport à l'autoroute, أنا je suis contre le fait باش تولي بزاف موطور بالاوتوروت. Bon, actuellement صراحة هاد لو تريب هذا اللي درت كانوا عندي دي زوبليغاسيون، كان عندي خاصني نوصل فواحد الوقيته محدده. دوكو داكشي علاش اختاريت نمشي في لوطوروت، لان نورمالمون لي ناسيونال هما التيغان بريديليكسيون تاع الموتور، ماشي شاد طواره بحال هكا كدرولي شاد ديريكت. مي في لوطوروت كاينين دي ريغل ا ريسبكتي اللي هما بازيك. نكذب عليكم نقول لكم اولا نقول لكم لا ما كنرونيش بكثر من 120. اي موتار نامبورت كيل موتار شاد لوطوروت واحد الوقيته كتبان ليه طريق خاويه كيجبد الكابل. دونك مالغري سا كاينين دي ريغل اللي هما ا ريسبكتي. يعني الا غادي تجبد الكابل الحضير راسك مزيان، شوف الطريق، شوف لي زونفيرون ديال الطريق اشنو فيهم، لان بعض المرات راه تكونوا شفتوا دي فيديو اون فات غتكونوا شفتوا دي فيديو تاع الناس غاديين في لوطوروت كيخرج لهم شي واحد في الطريق ولا شي مش ولا شي كلب ولا شي بقره. المهم سا ديبون كيسقوا سوا داخلين فيه سوا عندهم ان ريفلكس وشويه تاع الزهر ورضات الوالدين وكيفيتيو داك لاكسيدون. Donc c'est pour ça que quand on va à grande vitesse حاولوا ما تكسيروا حتى يكون لو تيران ديجاجي. سينو راه 120 km/h سي فيتاس ادابتي بالنسبه للوطوروت حتى بالنسبه للموتار. دونك هانتوما كتشوفوا راني ب 116 وغادي ترونكيلمون جو بو بارلي نقد نقول وحظي مع نفس الوقت. غير هو واحد القضيه الله يخليكم بالنسبه للوطوروت en moto, vu qu'on a tendance à doubler très souvent. ديما كتلقى موتار كيدوبل طونوبيلات بزاف لان جوستومون tu vas pas à la même vitesse نكونوا واضحين. دونك ديما واحد القضيه وهي الريتروفيزور تاعك قبل ما تدوبل، لان واحد لا ريغل اساسيه اللي ناسينها الناس بزاف واللي هي مهمه بالنسبه للطوموبيلات بالنسبه للموتور. هانتوما كتشوفوا دابا راه جاي واحد مدوبلني فوالا ها هو دوبل. دونك غادي ندوبل عاد ندوبل. دير السينيال تاعك، السينيال راه ما كيعطيكش الحق في الاسبقيه تخرج، يعني ماشي دير السينيال وخرج دوبل صافي راه درت السينيال. دير السينيال طول في المرايه ديالك واش كاين شي واحد جاي ديجا مونجاجي مدوبل، الا كاين فراني وخليه يدوز هو الاول لانه هو اللي عنده الاسبقيه عليك، اللي عاد ديك الساعه دوبل نتايا اون فوا دوبل رجع شد لا لين ديالك لا دغوات، لان هاد لا لين هادي جوستومون اللي هي لا غوش مخصها نقولوا الناس اللي غادي يدوبلو، ماشي غادي تدوبل. هانتوما شفتو هاد خين هذا اللي قدامنا مول اورانج غادي شاد لا دوزيام لين ديالو فان لا لين دو غوش وغادي ساكن فيها ما غاديش يرجع لسميتو. بون فو مديري هنايا كاينين طونوبيلات دونك باقي كيدوبل داكوغ. مي غادي تشوفوا دي كا ديال الناس اللي ترخاو بوحدهم في وسط الطريق وشاد اليسار. دونك حاولوا نتوما ما ديروهاش. ابخي بالنسبه لو ريسبي تاع لي فيتاس انا ماشي بلاصتكم، انا كل واحد حر في راسو.
غير حاولوا الله يخليكم فو ميتي با لي زوطخ اون دونجي. بغيتي تنايا الطاهر ماشي مشكل، ولكن ما ديش معاك شي واحد اخر، سورتو من لي زوجاجي تاع الطريق. ابخي كاينه ليستوار تاع لا ديستونس سيكوريتي. راكم عارفين 120 كيلومتر هي 70 متر بينك وبين الطوموبيلات. بون بيك بين هذاك اللي قدامك نورمالمون كتحسب هاد الخطوط البيضين ولا هادو اللي هنايا على اليمين. جو بونس جوج خطوطة ولا ثلاثة، هاديك هي 70 متر. ابخي ما عرفتش، ما حسبتهاش بالضبط، لان عارف فرنسا بلان ديك القضية هكا كتحسب. دونك لا ديستونس سيكوريتي ديالك لانها 120 كيلومتر بنادم الى فرانة قدامك. لو طون باش نتايا تاكسيوني اللوفيي تاع الفريناج وتفراني حتى نتايا، راه هو يقد يكون نزل اون فيتاس تري باس ونتايا مازال ب 120 110. دونك داكشي علاش لا ديستونس سيكوريتي راه مهمة بزاف. سينون راني بحالي بحال لي موطار الاخرين تقريبا. لا بلوبار دي موطار اللي كونتر لو فات بلي في لوطوروت تخلص بحالك بحال طونوبيل الوغ كو نتايا تو ا دو رو. دونك اونيتمون جو في با الكاشي، ما غاديش نخبي عليكم ونقول لكم لا ولا نافق. ديريكت هو ديريكت. دونك فوالا ها هو شد اونفان غادي خارج. دونك كيف ما قلت لكم la plupart du temps on paie pas, mais c'est pas un comportement qu'il faut adopter. خاص هاد الناس هادو ديال لوطوروط الله يهديهم يلقاو شي حل ويديروا ان تاريف سبيسيال بور لي موطار، لان سي با بوسيبل صراحه. بون ستاد حنا وصلنا لبرشيل. ستاد باقا ليها 40 كيلومتر. وانتوما كتشوفوا راه اليمين بحالو بحال اليسار. ما عرفتش علاش الناس، ما عرفتش علاش شي ناس الله يهديهم كيشدو كيبقاو مكومبين في داك اليسار. لان سي فري كو فاش كتكون نتايا جاي كروند فيتاس و كتبغي تدوبل كتلقى مع بحال هاد العناصر اللي شاد لك هو واحد لابوزيسيون مبغاش يطلق منها. وكاينين هادوك اللي ما عارفينش فين غادي يمشيو، ما عارف هو ما عارف شينا طريق غادي يشد، كيشد اليمين كيشد اليسار كيشد هو بين جوج خطوط بحال هاد مود الطاكسي هذا اللي هو فاس معانا. شاد شويه من هنا شويه من لهيه باش اون فوا يصير شي واحد ولا شمنو يدير السينال ولا قصتي انت يقولك راه كنت انا هنايا انت اللي دخلتي فيا. بريف الله يهدي الناس بزاف. بون اش غادي نقول لكم على حساب التريب ديالي. دونك هانتوما كتشوفوا لا ميم شوز، ها هو بوحدو في الطريق شاد اليسار. فهي بوحدها. تاني ديما واحد القضية اكزيجيو لو تيكي ديالكم. هاي غادي نحاول ندير لكم او فور ا ميزور فين وصلت. بالنسبه للطرق
هانتوما كتشوفو السوق راه فيها سو ليميت افير اتونسيون لهنا لهنا لا طروبلات اللي قدام والموراك اللي جايين. دونك سي ان بتي سوجي نهضر فيه نعطيكم فيه الرأي تاعي كيف ما القاعدة. وحدو راسكم من ناحية لي كاسك تا هما، الكاسك ديما كاسك بلا فيزيير، لأن دابا ما نعاودش ليكم الفيزيير تاعي كيعمرها بناموس، باقا جديدة يلاه شريناها والمشاكل عامرة كلها نقيضات الحنين تاع الناموس. مي بون اون في افيك، صافي بارتي دي جوا دو لا موتو. يلا خليتكم على خير، ا توتالور.